اهلا بيكم معانا في الفاست ميد ريفيو. هنتكلم على موضوع الهارت ساوند سريعا جدا بنلمه. اللي عاوز المحاضره الطويله الاصليه يروح بقى ايه للمحاضرات النظري ايه كلها موجوده. بالنسبه للهارت ساوندز اتفقنا ايه الاسس اللي هي نعرف اماكن الميترال فالف هنا اهو ما بين الليفت اتريم والليفت فنتريكل، وده الاورتيك فالف. الترايكاسبيد فالف هنا اهوت، والايه بالمونري فالف ايه من الرايت فنتريكل هنا. وقلنا ان هو ان الدم بيتضخ من الليفت اتريوم للليفت فنتريكل في مرحله الدايستولي، بيملى الفنتريكل، وبعد كده بيتضخ في السيستول يطلع ايه في الاورطه. ومهم نعرف الاتجاه ده، لان لو في مثلا اورتيك ستينوز هنا تلاقي صوت الميرمر ايه طالع ايه لفوق للايه للنك، لانه مع اتجاه ايه الدم. مهم قوي نعرف اتجاهات ايه الفلو. بالنسبه للاسس في الهارت ساوندز نعرف في القلب بيملى في الدايستول قلنا، وبيضخ في السيستول. يملى او القلب اقصد هنا بالفنتريكلز، هو ده اساس يعني الكلام هيبقى الفنتريكلز. عشان املى الفنتريكل لازم يبقى الاثنين اللي تحت دول اللي هم الاورتيك والبلمونري مقفولين تماما، ودول اللي هو الميترال والترايكاسبيد ايه مفتوحين. يبقى في الدايستول المفروض الميترال فاتح والترايكاسبيد والاورتيك والبلمونري قافلين. على عكس من كده في السيستول انا عاوز اضخ الدم في الاورطه وفي الايه بالمونري اهو، يبقى لازم عشان الدم يتضخ هنا وما يرجعش يبقى لازم الميترال والترايكاسبيد يبقوا قافلين، والاورطه ايه والبالمونري هم اللي ايه اللي فاتحين. ده الوضع الطبيعي في الدايستول وفي الايه سيستول. ايه اللي حاصل بقى؟ انا عندي لما يبقى عندي ستينوزس مثلا على سبيل المثال، تساوي ايه كلمه ستينوز؟ تساوي ان قلنا ان القلب او الفالف ما بيفتحش يعني كلمه ستينوز ما بيفتحش كويس، في ضيق وقت ما انا عايزه مفتوح. طب انا عايز الميترال فالف مفتوح امتى؟ ليه تسيبني نتكلم عن الميترال ستينوز. عاوز الميترال فالف ده يبقى مفتوح امتى؟ او اخوه الترايكاسبيد يعني يبقى مفتوح في السيستول ولا في الدايستول؟ في الدايستول وانا بملى القلب، يبقى الميرمر بتاعته هتبقى ايه؟ دايستوليك ميرمر. طيب اخوه هنا لو نشوف مايترال ريجيرج، مايترال ريجيرج معناها القلب ما بيقفلش كويس، العكس بقى وقت ما انا عايزه مقفول. طب انا عايز المايترال فالف ده يبقى مقفول امتى؟ في السيستول عشان يتضخ الدم هنا اهوت وما يرجعش، يبقى انا عاوزه مقفول في السيستول. يبقى لو في ديفكت هيحصل ايه؟ الصوت هيرجع ايه، او الارتجاع مش عارف يقفل كويس، يبقى الصوت الارتجاع هيبقى ايه اثناء السيستول وقت ما انا عايزه المفروض يبقى قافل كويس. يبقى مهم قوي اخد بالي انا الفالف ده بيبقى قافل امتى وفاتح امتى. اتفقنا بعد كده الاورتيك ستينوزس تساوي ان الفالف ما بيفتحش كويس وقت ما انا عايزه فاتح. طب انا عاوز الاورطه يبقى فاتح امتى؟ في السيستول عشان يضخ، يبقى الميرمر بتاعته هتبقى سيستوليك. جميل. الدايستول قلنا الاورتيك ريجيرج معناها الفالف او الاورطه مش ما بيقفلش كويس وقت ما انا عايزه قافل. طب انا عايز الاورطه يبقى قافل امتى؟ وقت الدايستول، وقت ما انا بملى ايه الفنتريكل. وبالتالي لو في ارتجاع هنا اهوت هيرتجع اثناء الدايستول، تبقى الميرمر ايه؟ دايستوليك ميرمر. يبقى انا عندي كده الاربع حاجات الرئيسيه. الميترال ستينوزس كانت دايستوليك ميرمر، مايترال ريجيرج في الارتجاع وقت الضخه سيستوليك ميرمر، الاورتيك ستينوزس وقت الضخه سيستوليك ميرمر، اورتيك ريجيرج وقت ما انا عايزه قافل يعني وقت الدايستول بتبقى ايه؟ دايستوليك ايه ميرمر. عندي اس 1 واس 2 اس 3 واس 4 لما سريعه. قلنا اس 1 سببها كان كلوجر اوف مايترال ترايكاسبيد فالفز. الفاكتور بتتحكم فيها الستيفنس والبوزيشن والبروبر كلوجر، تقفل ايه الباب يقفل مظبوط. الستيفنس قلنا فايبروزس تخليها طف وتقفل بصوت، بقى اس 1 تعلى في الميترال ستينوز. البوزيشن لو في تاكيكارديا على مع انيميا او كده مفيش وقت القلب يملى كفايه، فتلاقي الفالف ساقط كده في الفنتريكل. ما هي كميه الدم هو بيبقى ساقط فلوتنج على سطح الدم، فلو الكميه قليله نتيجه تاكيكارديا هتلاقي الفالف ينزل لتحت ويضرب من بعيد يعمل الصوت اعلى، تلاقي اكسنتويتد فيرست هارت ساوند.
البروبر كلوجر لو عندي مايترال ريجيرج مش عارف يقفل كويس، دوره في الباب ما بيقفلش ايه مظبوط، بيقفل ايه كده اهوت حته وحته، فالصوت ايه يبقى ضعيف. ده بالنسبه لايه لاس 1. اس 2 سببها كان كلوجر اوف اورتيك ايه وبالمونري فالف، وقلنا ان اهم فاكتور فيها الكلوزنج بريشر في الاورطه او في الكورسبوندنج ارتري هنا اهوت. يعني لو عندي سيستميك هايبرتنشن بيروح قافل جامد قوي عليه في الاورطه، يروح قافل الفالف بقوه نتع يعلي اس 2. لو عندي بالمونري هايبرتنشن يعلي البالمونري كومبوننت بتاع السكند ساوند. برضو العكس بقى، لو عندي اورتيك ستينوز او بالمونري ستينوزس الكميه الفلو اللي في الدم هتبقى ضعيفه في الاورطه. تصوروا في ستينوزس في الفالف، الفلو هيبقى ضعيف، وبالتالي البريشر في الاورطه والبالمونري ارتري هيبقى ضعاف، ما يقفلوش الايه الفالف بقوه، توطى ايه اس 2 في الاورتيك ستينوز والبالمونري ايه ستينوزس. عندي اس 3 بقى بيزيد الفلو في البلاد اكروس الميترال والترايكاسبيد فالف، هو ده سبب الزياده. طب يزيد امتى؟ والله مثلا لو عندي ريجيرش الدم المرتجع ده اهو مع الكميه ايه الاصليه اللي بالاحمر دي، تصوروها اللي راجع ده مع الكميه الاصليه، نزل دبل فلو في الفالف هنا اهوت، اي ريجيرش يعمل لي انكريز فلو كده، ده يعمل لي الثيرد ايه هارت ساوند. الفورث هارت ساوند ده سببه الاتريال كونتراكشن الجامد اجينست ايه ريجيد ايه فنتريك، يكون الفنتريكل كده فقد الالاستيستي بتاعته، يروح فايبريتنج في اخر لحظه في الضخه دي، فيبقى في نتيجه ديكريز فنتريكل كومبلاينس زي هايبرتنسيف هارت فيلير مشهور قوي، او اورتيك ستينوزس والفنتريكل الكبير وليس الاستيك فنتريكولار اسكيميا برضو من ضمن الحاجات اللي تقلل الديستنسبيليتي بتاع الفنتريكل. يوم مع الكونتراكشن قلنا ايه نسمع فورث هارت ساوند. الحقيقه بالنسبه لصوت فتح الباب نورمالي ما بنسمعش صوت لفتح الباب اذا كان ريجيد وابنورمال، في حاجه في فايبروزس في كذا، فهنا عندي في نوعين من فتحه الباب اللي تعمل صوت او الفالف. الاوبننج سناب ده سببه اوبننج اوف ايه مايترال اور ترايكاسبيد فالف لو كانوا ريجيد بس بفايبروزس او كده. الايجكشن كليك اوبننج بتاع ايه لحظه الايجكت من الاورتيك والبالمونري فالف لو كانوا ابنورمال برضه، يعني اي ابنورماليتي في الفالف هتعمل لي ممكن صوت في الفتحه، يا اوبننج سناب مايترال تراكاسبيد دي قلنا ايه ايجكشن ايه كليك. طيب عندي بعد كده هنلم اللمه السريعه قلناها اللي هو المايترال ستينوزس، مايترال ريجيرج، اورتيك ستينوز، اورتيك ريجيرج اشهر حاجه. قلنا المايترال ستينوزس ادي الفالف هنا ده الدايستول اهو هنا الايه السيستول بيبدا في الاول وبعد كده الدايستول. فتحه الفالف عملت الاوبننج سناب لانه ابنورمال مايترال فالف الدايستول. هو في الاول بيفضل قافل شويه وبعد شويه يروح فاتح ينزل الدم بايه بالجرافيتي، عمل اوبننج وبعدها بالجرافيتي عمل صوت ميد دايستوليك ايه ميرمر، وبعدين في الاخر الاتريال كونتراكشن بايه بيبوش 30% من الدم في الاخر يقوم يعلى الصوت في الاستينوزد اريا ويبقى ايه الصوت يعلى. ده قبل السيستول اللي بعده فيسموه بري سيستوليك ايه اكسنتويشن. ده بالنسبه للمايترال ايه ستينوز. بالنسبه للمايترال ريجيرج والله انا من اول لحظه لاخر لحظه القلب الفالف مش عارف يقفل وقت ما انا عاوزه قافل، هو انا عاوز اقفل في السيستول والدم طالع في الاورطه، فطالما بيرتجع فيه بيرتجع بايه من مده الضخه كلها بتاعه الفنتري من اولها لاخرها، دي بقى بتاعه ايه بان سيستوليك ايه ميرمر، بان سيستوليك ميرمر اهي طول مده ايه السيستول، والقلب والدم ايه بيرتجع فيه طول المده. يجي بقى الاورتيك ستينوزس هنبص نلاقي فتحه في السيستول هنا او فتحه الفالف الاول بيفتح الفالف وبعد كده يحصل الضخ في السيستول، فتحته ابنورمال هتعمل ايجكشن كليك. الضخه بقى مش هتبقى بان سيستوليك، ده لو تفتكروا في الفسيولوجي في ماكسيمم ايجكشن فيز وسلو ايجكشن فيز. لو في ستينوزس هنسمع الصوت بقوه جدا في الماكسيمم ايجكشن فيز معظم الدم بيخرج فيه، فتلاقيها ايجكشن سيستوليك ميرمر وبعد كده ايه تهدى وتختفي كده اهو ماشي. زائد ان هو طالما في احنا عندنا الاس 2 هنشوفها في السبليتنج اورتيك بالمونري كومبوننت، طالما في اورتيك ستينوزس ايه تلاقي الفنتكل بيعزق قوي وتتاخر الاورتيك كومبوننت تيجي بعد البالمونري، هي نورمالي بتيجي قبلها لا نتيجه بقى الاورتيك ستينوزس والمده الطويله قوي تتاخر وتيجي بعد الايه البالمونري، تبص تلاقي ريفيرسد ايه سبليتنج ايه كمان في الاوسكالتيشن.
اخر واحد هنا في المجموعه الكبار يعني الاورتيك ريجيرش. ده اللي قلنا الفالف ما هواش عارف يقفل وقت ما انا عاوزه قافل. طب انا عاوز الاورتيك فالف قافل امتى؟ ايه في الدايستول بعد ما ضخ الدم يقفل عشان ايه؟ يملى الفنتركل. يعني هو مش عارف يقفل كويس ففي ارتجاع، فالميرمر تبقى دايستوليك، ومن اول لحظه طالما مفتوح هيرجع البلاد من البدايه للاخر كده بالبريشر في الاورطه، وبعد كده الاستيك ريكويل يروح للبريفرال سيركيوليشن يقل البريشر، تلاقي صوت الميرمر ايه تنزل كده اهوت، وتبقى ايه دايستوليك ايه ميرمر بتنزل كده اسمها ديكريشندو ايه ميرمر. عندي الحقيقه ككاردياك سايكل وهارت ساوندز، لو تفتكروا ان هو اول حاجه هنا الفالف هنا هوت لازم يبقى مقفول في السيستول، والبلاد فلو هنا هيتضخ ايه في الاورطه. يبقى اثناء السيستول ادي اهو منظر الايه الطبيعي، لازم ده يبقى قافل وايه ودول ايه مفتوحين. لو ده مش قافل في ارتجاع تسمع صوت ايه سيستوليك ميرمر مثلا ايه هنا هو، او ده في ستينوزس ضيق وقت ما الدم بيعدي فيه هنسمع برضه سيستوليك ميرمر. وشرحه هنا اهوت العكس بقى اللي هو وقت الايه الدايستول. في الدايستول انا عاوز املى الفنتركل اهو، وبالتالي دول يبقوا ايه فاتحين مايترال ترايكاسبيد ودول قافلين تماما عشان اعرف املاه. فلو هم ده مش مفتوح كويس يبقى وقت ما الدم بيعدي نوت في مايترال ستينوزس مثلا فيها هنسمع دايستوليك ميرمر، او نسمع ايه في الاورتيك ريجير ما هوش مقفول كويس ففي ارتجاع نسمعه برضو ايه دايستوليك ايه في الحته دي ايه بنرسمه. واحنا عشان بس افكركم احنا شرحنا ده بالتفصيل. طبعا الحصه دي صعب لما بسرعه ان هي مفصله وانا عاملها بتفصيل شديد جدا مده اطول، تسمعوها في النظري وتيجي تراجعوا من هنا. المراجعه اساسا ايه من هنا فقط، المراجعه السريعه دي، لكن الاساس الحصه موجوده ايه في النظري عشان نبقى في الصوره. فانا بعد شرح محاضره النظري بقى الطويله وبالتفصيل ايه اثرت سؤال للجميع كده، قلت هل understanding the heart sounds is easier than eating carrots؟ الارنب ده بيقول الكلمه دي، ولكن قلنا دي المراجعه السريعه، ما تنتظروش اللي عاوز اول مره يسمع heart sounds ما يسمعهاش من هنا، يروح يسمعها في النظري الاول اللونج يعني الطويله المطوله، وبعدين يجي لنا هنا ايه في مراجعتنا ايه السريعه. وشكرا جزيلا للقاء مع موضوع اخر.